So قبل ما نبدا الفيديو، شكرا على ال feedback ديال اخر فيديو. وصلوني des messages، شفت les comments في يوتيوب، وصلوني des messages في انستغرام، so شكرا. اليوم في الفيديو نحاول نشوفوا هاد ال workflow automation، ما فيه لا AI agent لا والو. هادي كنخدم بها انا شخصيا. اللي كتقدر دير بها هو انك باش كدوي مع ال client. اي business ضروري ما خصو client. الا ما كانش عندك client donc راه كدير بحال غير كدير شي هواية وصافي. Donc اي business كيحتاج client، كل واحد عنده واحد الطريقة باش كيدوي مع ال client ولا باش كي propose عليهم les services ديالو، كيف كتسمى ال outbound ولا ال outreach. Donc سواء كترسل des emails، سواء عن طريق ال DM، كاين اللي كيعيط مثلا ال cold call، ولا واحد الطريقة اللي كيخدم بها. بالنسبة ليا كنخدم ب Notion، كتجيني الصراحة ساهله، سهل من Google Sheet. تقدر تخدم ب Airtable، اي software اللي كيجيك مزيان. بالنسبة لي كنخدم ب Notion، كتجيني ساهله ننظم فيها الخدمه. هنا عندي ال database فيها les infos ديال ال client اللي باغي انا نكونتاكتيهم، فيها les emails، فيها ال phone numbers ديالهم، فيها ال website، وفيها حتى انستغرام ديالهم الا كان عندهم شي social media اخرى. والخدمة ديال هاد ال workflow بطريقة سهله، هو كيهز لنا دوك les infos اللي عندنا ديال ال client في Notion. اللي عنده ايميل كيصيفط لي ايميل، اللي عنده نمره التليفون تقدر دير Twilio، كنديرو قبل باش كتصيفط des messages. تقدر يكون عندك شي channel اخر اللي كتكونتاكتي بها، تقدر تكون فيسبوك، تقدر تكون تيليجرام، تقدر تكون اي channel اخر. والحاجة الاولى اللي ندوي عليها هي هاد l'interface اللي حنا خدامين فيه، هو شنو هو هادشي اللي كيبان لينا هنا. Alors هنا في l'interface ديال n8n عندنا ثلاثة الحوايج، اللي هو ال workflow، ال notes وال execution. ال workflow هو داك الشيء كامل اللي كيبان لينا بحال هنايا، هادشي كامل اللي كيبان لينا هنايا كنسميوه workflow، ولا كاين اللي كيختصرها في automation، وكاين اللي كيقول السمية workflow automation. وكيف قلنا هاد ال workflow ما فيه حتى شي AI agent، donc ال cost ما غادي يكون عندك حتى شي حاجة اللي كان عندك déjà n8n. والحاجة الثانية اللي هي ال notes، هي هادشي اللي كيكونوا على هاد الشكل هذا. الا جينا هنايا غادي نلقاو كل بلاصة فيها واحد ال note بشكل، وكل note كيكون عنده واحد الدور ولا واحد ال task اللي كيديرها بالضبط ولا كيصلاح لشي حاجة. غادي نشوفوا les types ديال les notes. والحاجة الثالثة اللي هي l'exécution، هي فاش كنلونسيو مثلا هذاك ال workflow انه يبدا يخدم. Donc فاش كتمشي ال data من واحد ال node لواحد ال node اخر، تما كنقولوا راه l'exécution خدامه ولا en cours. ولا بغينا نديرو واحد l'analogie مع ارض الواقع، par exemple فاش كتمشي لشي قهوة كتكوموندي مثلا قهوة، alors ال workflow غيكون هو هذيك الوصفة par exemple باش هما كيقادوا القهوة. ال notes غيكونوا هما ديك المقادير باش كيقادوا هما هذيك القهوة ولا دوك les ingrédients اللي كيستعملوا. و l'exécution هي فاش كدوز انت ال commande ديالك مثلا ان ال serveur باش يجيب لك القهوة ولا داكشي اللي بغيتي، حتى هذيك هي l'exécution. وكاي workflow باش يبدا يخدم، وكيف دوينا قبل ان خصو واحد trigger وخصو واحد الحاجة اللي كتعطي ال lancement لهذاك ال workflow. بالنسبة لي انا هنا داير شات، يقدر في ال trigger ما يكونش عندك الشات مثلا ودير trigger هو Notion فاش تزاد فيه شي حاجة automatiquement يبدا يخدم. هنا par exemple نقدروا نديرو هنا add another trigger app event، نديرو مثلا Notion فاش مثلا يتزاد مثلا شي، فاش تزاد automatiquement شي حاجة في Notion يبدا يخدم هذا ال workflow. ولا يقدر يكون عندك مثلا شي software ولا شي application اللي فيها مثلا كتجمع فيها les emails، وتهزو هذوك les emails تحطهم مثلا في Notion بشي workflow par exemple، ويبدا يخدم هذا ال workflow هذا. مورا ال trigger شنو داير انا؟ داير واحد ال node ديال Notion اللي هو كيدير search في Notion، ودائما كنخليو هاد les notes هنا باش تبقى عاقل. ملي غيولي عندك بزاف les workflow، فاش ترجع ليه تبقى عاقل كل حاجة شنو كدير بلا ما تبقى تشيكي à zéro. So هنايا كيقلب في Notion، كيقلب في Notion اللي عندهم statut not contacted، يعني ال client اللي باقي ما كونتاكتيناهمش. Alors فاش غنرجع لل database ديال Notion، فاش غنجي هنايا غادي نلقى déjà عندي هنايا كاين مدير statut ال business type و des infos اخرين. بالنسبة هنا لل statut انا مفرقو على هذا الشكل، تقدر دير داكشي اللي كيناسبك في Notion. بالنسبة لي هنا دير not started، in progress، cancel و done، باش نعرف اللي jamais كونتاكتيتهم، اللي معاهم مثلا في ال follow up، اللي صافي cancel ما بغاش داك service par exemple and so on. تقدر هنا تفرقوا بالطريقة اللي بغيت. business type بنفس الطريقة تا هو. Alors انا بغيت هذاك ال workflow ديال n8n ان هنايا يفلتري بهادوك كاع اللي عندهم not started. Par exemple هنايا الا جيت نيت في الفلتر ديال Notion، هنايا نختار مثلا هنا not started. Alors بغيت هادو كاملين اللي not started. هما بوحديتهم اللي غادي يدخلوا فوق في داك ال workflow. so الا جيت ال workflow هنايا ديال n8n، دخلت لهاد ال node ديال Notion، غادي نلقى هنايا اول حاجة bien sûr كيف كنديرو ديما، الا ما ملينكينش مثلا Notion مع n8n، كتجي غير هنايا ال docs، كتلقى الطريقة باش انك تاخذ ال credentials وتدير l'intégration ما بين n8n و Notion. يعني كتكون صراحة بطريقة simple. ولا فرضا مثلا طرا لك مشكل وما عرفتيش كيفاش، كتمشي ليوتيوب، كتلقى فيديو صغير مثلا 4 5 دقائق كيوريك exactement step by step كيفاش تقدر ديرها. mais مع الوقت ملي كتبقى تبراتيكي مثلا ال credentials، مثلا كدير l'intégration ديال Google Sheet، ال Gmail و other application، مع الوقت كتولي شوية بشوية كتجيك طريقه اللي ساهله. alors هنا ملي غنكونوا مثلا درنا ال credentials، هنايا ودائما مختار هنايا database page، هنايا داير get many، ما دايرش get، نمشي يشوف كاع دوك البيجات اللي كاينين في database. هنا مختار اينا وحده، هنا return all. هنا بالنسبة للفلتر داير manually، قد ما خدام لا ب AI agent لا والو، donc manuellement داكشي. هنا بالنسبة للفلتر مفلتري ب statut وداير ان not started، كيف شفنا في Notion هنايا ان بغينا statut يكون not started، اللي عندهم not started هما اللي غادي نكونتاكتيهم. so نديرو test workflow باش جبدنا ديك ال data الاولى اللي كاينه. so ولا شفنا هنايا درنا هنا 1 item وهنايا كتب لنا 18 item، donc واحد ال data اللي دازت من هاد ال node ديال Notion لهاد ال node الثاني اللي غنشوفو شنو كيدير. so هنايا اللي شرحنا قبيلة ان كتكون l'exécution كدوز ال data من واحد ال node لواحد ال node اخر. donc هنا كنبداو نقولوا راه طاري عندنا واحد l'exécution. so غنجيو لهاد ال node هذا ديال Notion هنايا، نشوفوا 18 item شنو هي ال data اللي خرجنا هنا اللي كليكينا هنا. شو مثلا هنا كيف قلنا في فيديو قبل ان عندنا ثلاثة les types باش كيورينا ال data، soit table، soit JSON، soit schema ولا schéma. بالنسبة لي انا ديما كنخدم ب schema، mais JSON نقدروا نقولوا n8n ال backbone ولا العمود الفقري ديالها مبازي على JSON، وهو باش كتخلي هذيك ال data مفرقه وكدوز بطريقة سهلة ما بين node و node اخر. هنايا غنلقاو كاين بزاف ديال ال data. علاش؟ حقاش انا شخصيا في Notion داير هنا بزاف د ال columns. الا كان عندك غير جوج ولا ثلاثة ما غاديش يبان لك بزاف د الحوايج، mais باش تسهلها كتجي لهنايا كتسد هادو. par exemple هنا مثلا نمشيو لل properties، نسد par exemple هنا نسد هادو، خلي حوايج بحال ال main menu ديال كل حاجه. alors مثلا هنا statut هو اللي حنا مهتمين به بزاف، اللي هو عليه باغي بيه باش باغي نقلبوا مثلا على هادوك اللي باقي ما كونتاكتيناهمش. donc statut هنايا غنلقى عندي هنايا ال properties ديال statut بوحديتهم. كيف شفنا هنايا قلنا ان statut هنايا خصو يكون not started، mais غادي نديرو واحد solution ان ما يمكنش نبقاو خدامين بال data كامله. غنشوفوا واحد ال node باش ان نقدروا ناخذوا غير هذيك ال data حنا اللي محتاجين صافي. والحاجة ولا ال node اللي غتخلينا اننا ناخذ غير واحد ال data spécifique اللي حنا محتاجينها وال data الاخرى ما نخدموش بها، هاد ال node هو اللي كيتسمى edit field ولا set field. اللي جينا par exemple هنايا فاش كنجيو هنا لل data transformation كنلقاو هنايا edit field ولا هاد ال set. هذا شنو كيدير؟ كي modifier، كي ajouter ولا كي ريموف ايتم فيلد. donc هذا غيخلينا ندويو على واحد الحاجه، donc ندويو على les types ديال les nodes ونعاودو نرجعو نكملو ال workflow. so الا شفنا هنايا كان عندنا هاد ال field، donc درنا واحد task في شكل، وهذا تا هو node، mais كيدير واحد task في شكل اخر، وعاد كان عندنا ال trigger. ولا بغينا نشوفوا les types ديال les nodes، كاين عندنا اول حاجة هو ال trigger nodes. كيف قلنا هنايا كان عندنا اول حاجة اللي هي ال trigger، هنا راه داير جوج، داير شات وداير click. وال trigger nodes ان كيعطي لهذيك ال automation كيف قلنا ولا داك ال workflow واحد départ وامتى يبدا. ومن les exemples ولا من انواع ديال ال trigger nodes كاين عندنا بال click، غير كتكليكي كيف هنايا مثلا كليكيت على test workflow بدا كيخدم ال workflow. هنا فاش كتكون مثلا شي application مثلا واتساب trigger، فاش شي message مثلا غادي يوصل للواتساب كيبدا هذاك ال workflow كيخدم. او مثلا Notion كيف قلنا قبيلة ان فاش تزاد مثلا شي حاجة في هذيك ال database ديال Notion automatiquement غيبدا يخدم هذا ال workflow هذا. كاين ثاني schedule trigger، و par exemple مثلا غتقول بغيت هاد ال workflow يبقى مثلا يخدم كل ساعة ولا كل 5 دقائق ولا كل نهار ولا الوقيته اللي بغيت. هنا كاين الشات، حتى مثلا حتى كدير open chat وكتبدا دوي، مثلا كتكتب شي حاجه، عاد ال workflow كيبدا يخدم. هاد when executed by another workflow نشوفوها اكثر في ال AI agent، في ال workflow ديال ال AI agent. مثلا كتكون واحد ال partie ديال ال tools، alors ديك ال partie ديال ال tools مثلا نقدروا نديرو call ولا نعيطوا على واحد ال workflow اللي كاين عندنا في واحد البلاصة اخرى. هذاك ال workflow في البلاصة اخرى، ال trigger ديالو كيكون هو هاد when executed by another workflow. so فاش كطرا شي حاجة في واحد ال workflow اخر ولا في واحد ال AI agent اخر، كيعيط على هاد ال workflow اللي كيبدا بهاد ال trigger هاد، و n8n كتلينكي بينات. ال type الثاني واللي هو النيت اللي عندنا هنايا في l'exemple ديالنا، اللي هو data transformation node، اللي كيشونجي structure ولا ال process اللي كدوز منه ال data. كيف قلنا حنايا، شنو طرا لنا هنايا؟ لقينا بزاف ديال ال data، حنا بغينا غير واحد ال partie من هذيك ال data اللي غادي نخدمو بها، ماشي عدد ديال les items، mais بغينا هذوك ال items. كيف قلنا حنا محتاج مثلا statut، محتاجين الايميل، محتاجين ال phone par exemple. هادشي اللي محتاجين، هذيك ال data الاخرى ما محتاجينهاش. so هاد ال node هذا اللي غيكون الخدمة ديالو هو ال data transformation. من غيره كاين مثلا الفلتر، راه غادي نشوفو تا هو عندنا هنايا، اللي تا هو كنقدروا نقولوا كي transformer لينا ال data. كاين ال aggregation، غنشوفوا split out، mais هذا مثلا كيكون عندنا بزاف ال data جاية داخله، بغينا نرجعوها على شكل data وحده، alors كنخدموا بهذا ال aggregator ولا ال aggregation. هنا split out، مثلا عندي بزاف ال rows كاينين مثلا جايين من Google Sheet ولا كان غنخدموا به، جايين مثلا من Notion، mais حنا محتاجين غير partie مثلا من ديك ال data، محتاجيناش كامله، donc غيدير لها split، غادي يقسمها. كاين عندنا merge، مثلا باش كتقدر تكومبايني واحد ال data جاية من جوج les sources، كنكومباينيو هذيك ال data مع بعضياتها، donc كنخدموا ب merge. كاين كود اللي déjà خدمنا به في هذاك l'exemple simple، مثلا غنخدموا به حتى هنايا. مثلا par exemple فاش غتكون عندك مثلا نمرة التليفون، يقدر كل واحد غيكتب نمرة التليفون بشكل، alors نديرو واحد الكود باش ينورماليزي هذيك النمرة التليفون، وغتولي كاع نمارة التليفون اللي عندنا في ال database يرجعوا على شكل موحد باش نقدروا نخدموا بهم وما يطرى لنا حتى شي erreur. le type الاخر اللي عندنا هو هاد logic node. هادو نقدروا نقولوا شوية ساهلين. عندنا مثلا هادو كي نقدروا نقولوا لهم decision maker. فاش كتكون عندنا مثلا شي condition، كاين عندنا if و switch و wait. if par exemple غنخدموا به حنا مثلا من مورا الايميل، باش نشوفوا مثلا الى هذاك الايميل مثلا راه sent، ترسل، donc يدوز الكماله ديال ال workflow. كاين مثلا switch. switch déjà ابليكيناه في واحد ال workflow، فاش شفنا مثلا l'âge، لقينا مثلا بغينا نديرو الا كان l'âge كبر من 18 عام غندوزوه من واحد لواحد البلاصه، الا كان قل من 18 عام غندوزوه من واحد البلاصة اخرى. كاين wait، مثلا فاش كيكون بغينا نوقفوا، غادي يوقف مثلا ال workflow حتى طرا واحد ال condition، عاد يكمل الخدمة ديالو. type الاخر هو ال action nodes، هما اللي كيديروا واحد les tâches spécifiques. par exemple هنايا عندنا node ديال Notion كيدير ال update مثلا ال database، غادي نخدموا بها من بعد. بغينا مثلا فاش غادي يرسل email لل client par exemple، هذاك le statut ما غاديش يبقى not started، غادي يولي مثلا done ولا يولي in progress، donc هاد ال node غادي يدير واحد l'action. ولا par exemple تيليجرام مثلا صيفط message، Gmail event مثلا يرسل واحد l'email، Airtable par exemple create record، يكريي واحد ال row par exemple ويعمرو بشي حاجه. so هادو هما les types ديال les nodes اللي كاينين، وهادو هما اللي تقريبا كتخدم بهم بزاف. وماشي بالضرورة تعرف كاع les types ديال les nodes عاد انك تبدا تخدم. فاش تحتاج مثلا شي واحد تعرفو كيف كيخدم وغادي تبدا تيوتيليزي. so نرجعو هنايا لل workflow ديالنا. كيف قلنا هنايا نخدمو ب edit field. alors كيف قلنا كيدير ال data transformation. حنا الخدمة اللي بغينا يدير هنايا هو هذيك ال data اللي عندنا هنايا، حنا بغينا ناخذ مثلا غير واحد الحوايج اللي spécifiques. الا جينا لهاد edit field، دخلنا ليه، alors شفنا هنا داير manual mapping هنا. باغي Notion ID، حقاش الا ضروري غادي نحتاجها باش نخدم بها. عندي status option، ضروري باش نعرف واش هذاك ال not started ولا ماشي، ولا عنده شي statut اخر. الايميل، ال phone، هنا راه عندي جوج تليفون في database ديال Notion، وال business type. so اول حاجة هو ال Notion ID، وديما شي حاجة اللي مثلا فيها ال ID مهمة باش كتعرف مثلا واحد ال row بالضبط، في بلاصة مثلا ما تستعمل الايميل ولا نمره التليفون ك ID. alors كيكون واحد ال ID تاع Airtable par exemple كيكون فيها كل row مثلا، كل ligne غيكون مثلا عنده واحد ال ID بالضبط. alors فاش من بعد مثلا باش غادي نعرف مثلا راه واحد ال row بالضبط هو اللي غادي نمشي نبدل ليه le statut ديالو. alors هذاك ال row خاص تكون عنده واحد الحاجة به، شي حاجة اللي كان identifiوه بها. alors بالنسبة لنا هنايا ال Notion ID، او كنشوفوا هنايا مكتوب ال ID لتحت هو اللي هنايا غنستعملوا هذا ال ID اللي كيبان هنايا. sinon راه غادي يقدر يبان لك par exemple جينا مثلا هنا لل website يقدر يبان لنا ال ID، mais هذا ال ID غير ديال هذاك ديال la case ديال ال website بالضبط. alors حنا محتاجين ال ID ديال هذاك ال row كامل. so ال ID اللي كتجي تهزو تحطو مثلا هنايا كيف شفنا l'exemple déjà دايرة باش كتبان لك بالخضر، donc راه ça marche. وفاش كنكونوا خدامين هنايا ما كاين لا AI agent لا والو، alors ما عندكش ما تقدرش تخدم هذيك from AI، ما تقدرش تخدمها. هذيك كتخدمها غير الا كان عندك ال AI agent ولا عندك شي LLM مخدمو. بالنسبة ل statut option غنجيو هنايا نهبطوا لل statut، كتبان لك هنا ال name، ها هي كتبان لي هنا not started، donc نهز هذيك كما هي هنايا، او راه déjà هنا خطا. عندنا الايميل حتى هو نفس القضيه، نمشي نقلب على الايميل فين كاين، هو هذا. بنفس الطريقة الايميل هنايا نجيو هنا الايميل، وديما راني في properties، نجي هنا الايميل او هنا واحد الا ما عرفتش اين وحده اللي غادي نختار، par exemple نمشي لديك ال database ديال Notion par exemple ونشوف مثلا وحده من هذوك les éléments اللي كاتب، مثلا وحده من هذوك les emails اللي عندي انا هنا، ونجي نقلب على فين مكتوبة par exemple انا. alors لا جيت هنا غادي نلقاه هنا في content هنا. alors هنايا خديت هاد content وبنفس الطريقة نجي نهزها نحطها هنا. هنا الا شفنا هاد ال line شوية مبدل في هاد جوج les barres هنايا، par exemple مثلا شي واحد اللي يشوفها هنا ما فهمش شنو هي هادي، غنهز مثلا هاد ال ligne هذا كيف ما هو، ندير ChatGPT مثلا ونقول ليه شرحوا لي، يعطيني هنا كل حاجة par exemple هنا شنو كتعني. هنا كيشرح لنا هاد ال line ديال JSON par exemple comme quoi حنا راه خدامين في l'objet اللي هو property. هنايا zéro كتعني par exemple هذاك l'élément الاول في ديك ال array. هنايا هاد جوج شرطات، هاد no email available، غادي يطراو اشكال من بعد داكشي اللي جيت استعملته هنايا. alors هادي شنو كتعني؟ علاش شفنا هنا شنو غادي يشرح لنا؟ comme quoi باللي الا ما كانش مثلا ما لقاش هاد الايميل ما غاديش يخلي البلاصة خاويه، غادي يستعمل فيها no email available. alors لا شفنا هنا اش يقول لك؟ عطاك جوج les scénarios. الا كان هاد الايميل هو مثلا هاد jane.dao@example.com، هنا هاد ال line في ال output ولا ال return ديالو غادي يعطينا هاد ال valeur هاي. sinon الا ما كانش هذاك الايميل ومثلا في ديك ال database ديال Notion بقات البلاصة خاويه، ما غاديش يخليها هو خاويه. شنو غادي يكتب فيها؟ no email available، باش ما يطراش لنا اشكال ديال ال data من بعد. هنا تاني بنفس الطريقة ال phone وال phone جوج، حقاش كاين des businesses ما كيكونش عندهم نمرة تليفون وحده ولا ماشي واتساب واحد. so عندي هنا phone و phone جوج بنفس الطريقه. تاني هنا داير default string، هنا business type simple. alors هنايا شفنا هاد ال field هذا اشنو دار لنا هنا. هنا كان عندنا هاد ال data هادي ال input ولا l'entrée، هنا ال configuration، هنا ال output ولا sortie. alors لا شفنا هنايا في l'entrée شنو عندنا؟ عندنا بزاف ديال ال data، شوفوا هنا بزاف tables، وشنو فيهم في les colonnes ديالهم. كاين هنا كيبان لينا last edited by، icon، properties، بزاف د الحوايج. alors sortie بحال سهلنا هذيك ال data ولات ساهله علينا، فيها Notion ID، statut، l'email، ال phone number 2. اعتذر غادي نقدر ندرق الى بان شي حاجه، حقاش النمرة ديال التليفون ماشي ديالي انا. so. ال business type. Alors فاش غيكون عندي ال data هنايا بهذا الشكل هذا، يولي سهل عليا نتعامل معاها. كل فاش غنحتاج شي valeur تجيني سهلة انني ناخذها وهي كاينه على هذا الشكل، على انها مثلا كاينه على هذا الشكل اللي très compliqué واللي يقدر يدير شي غلط مثلا، ولا ال système يلاغي ولا شي حاجه. Alors حاجة مهمة اللي خصنا ندوي عليها اللي هو ال data اللي كتبان هنا، ولا ال type ديال ال data، واش string، text، ولا number، ولا boolean، ولا array، ولا object. هذه مهمة بزاف. les erreurs اللي كيقدروا يطراو لك غير خدام ما بين جوج les nodes، واحد ال node في ال output ديالو واحد النوع ديال ال data، واحد ال node الاخر في ال input ديالو واحد ال data مختلفه. donc ما يمكنش، خاص يكون نفس ال data اللي غتخرج من واحد ال node تمشي لواحد ال node اخر. وهادشي اللي غادي يدينا ندويو على les types ديال ال data اللي كاينه في n8n. اول حاجة اللي كنخدموا بها بزاف اللي هي text ولا string. ك exemple هنايا جين دوماس، I would like to meet you، وكتلقاها مكتوبة هنا ما بين جوج les apostrophes. هنا number عادي، هنا number اللي float، هنا boolean، يعني واش true ولا false. مثلا عندنا واحد ال condition ديال واحد الحاجه، واش طرات ولا ما طراتش، وعاد ندوزو لل next step. هنا date and time. هنا هاد جوج هما المهمين بزاف، ولا هما العمود الفقري ديال اللي كتباز عليهم n8n، هو ال array وال object. كيف شفنا قبيلة فاش كنا كنشوفوا ال data هنايا، راه الا شفنا مثلا JSON هنا، راه هنا عندنا، الا شفنا هاد المعقوفات اللي عندنا، brackets اللي عندنا الفوق حتى لتحت، راه كاين بحالهم بحال هاد ال array هذا. وسط منهم، الا شفنا هنا وسط منهم شنو كاين؟ كاين عندنا des objets، وال objet كتكون هنايا عنده واحد القيمة ديال، شفنا هنا ال name، يعني deux points، هنا جون. بحال الا شفنا هنايا par exemple، الا شفنا هنا ال ID deux points، عنده فيه واحد القيمه، فيه واحد la valeur. ولا بنفس الطريقة في Google Sheet par exemple، ولا هنا par exemple هنايا بحال نقدروا نقولوا هذا هو ال key ودي ال valeur اللي فيه. هنا عندنا عاوتاني ال binary اللي تقدر تكون مثلا fichier PDF par exemple، ولا تصويره. هنا JSON، هنا null. Alors هنا دابا ندوزو لل next step ولا ال next node اللي عندنا. حاولت en même temps حنا كندويو على ال node وكندويو على ال workflow، ندويو على les types ديال les nodes و les types ديال ال data، باش ما نديروش ليهم فيديو بوحدهم. الا جينا مثلا نديرو فيديو غير ديال type ديال nodes par exemple وما براتيكيناش، قدرت تنسى par exemple شي حاجه. Alors c'est mieux en même temps حنا كندويو على les types وهذا وكنبراتيكيو. So هنايا هذا تا هو كيف شفناه قبيلة هنايا. Alors هنايا عندنا الفلتر هو اللي شفناه قبيله، كاين مع ال data transformation. كاين اللي كيشوفو ك logic nodes، mais ما كيهمش زعما السميات، الخدمة ديالو اللي كيهم. Alors في هاد l'étape هنايا وفي ال database ديال Notion كيكون واحد الاحتمالات. مثلا يقدر يكون واحد ال client عنده الايميل وعنده نمره التليفون، عنده جوج نماري التليفون par exemple. كاين واحد ال client اللي لقينا عنده غير الايميل، كاين واحد ال client اللي لقينا عنده غير نمره التليفون صافي، كاين ال client اللي باقي ما لقينا حتى شي info ديالو، غيبقى خاوي حتى نكونتاكتوه من بعد. Donc هنايا في الفلتر، الناس اللي عندهم الايميل غادي نطلعوا الفوق لهاد des nodes هنايا اللي فيهم الايميل، اللي غادي نصيفطوا لهم ايميل هنايا، واللي عندهم النمرة ديال التليفون، alors هادوك غادي ندوزوهم حتى هما لتحت باش نقدروا نصيفطوا لهم message، soit كيف قلنا في Twilio ولا تيليجرام ولا باش ما بغيت. So شفنا هنايا ال condition اللي داير في هذا الفلتر هذا. Alors هنايا درت JSON email ودرت هنا is not equal to no email available. So بحال ضربت ليها الدوره. Alors شي واحد يقدر يقول لي مثلا كنت تقدر دير غير راه email exist وصافي. هنا بقى كيعطيني erreur. Donc ك solution درت هاد القضيه، mais الا عقلت قبيلة فاش درنا هاد no email available، هي فاش درناها، فاش جينا هنايا ال field كان عندنا هنايا في الايميل، كنا درنا هنا soit ال email غادي يكون no email available، يعني ما كاين، soit غادي يكون هذاك الايميل كاين بحال هاد le cas هنايا هو كاين وغادي يكون هذيك la valeur ديالو. So باش نتاكد بلي هذاك الايميل كاين وكاين ديك la valeur ديالو، donc هنا درت not equal to، درت no email available. هنا بالنسبة لهاد ال field ديال ال phone، ال filter ديال ال phone، نفس الطريقة حتى هو is not equal to default string، حقاش هو في هاد ال set field اللي جينا هنايا. حتى هو كندير ليه نفس القضيه. so نشوفوا هاد ال nodes اللي كاينين الفوق، بحال هنايا من مورا الفلتر ديال الايميل، هنا غنديرو هاد split out. هذا هو اللي كنا دوينا عليه قبيلة في ال aggregators ولا ال aggregation. so هذا الدور ديالو شنو هو؟ دابا هنا جات عندنا ال data اللي عندنا في ال field. عندنا مثلا هنا 17 item. الا شفنا هنايا يكون عندنا 17 item. so هذوك 17 item انا باغي مثلا من بعد نصيفط ليهم ايميل، وكل واحد على حساب ال business اللي عنده، كل واحد غنصيفط ليه واحد الايميل اللي spécifique على حساب ال business ديالو. so دابا هنا غادي يقدر يطرا واحد الاشكال، او عندك 17 item. so شكون ال item الاول اللي غادي يسبقو مثلا ال workflow باش انه يصيفط لي ايميل؟ شكون الثاني؟ كيفاش غادي يقدر يخدم؟ alors هنايا فين نقدروا نخدموا split out، باش ان كل مرة غادي ياخذ واحد ال row واحد يخدم عليه وعاد يدوز لل next row. alors هنا ك solution خدمنا بهاد split out باش نقدروا ناخذوا هذوك ال rows ولا هذوك les lignes اللي كاينين في ال database ديال Notion، كل واحد نقدروا نتريتيوه بوحديتو حتى نشوفوا statut ديالو، نصيفطوا ايميل النوع ديال ال business اللي كاين فيه، وعاد ندوزو اللي من مورا وندوزو اللي من مورا وحنا غاديين. alors باش نفهمو مزيان، نجيو هنايا مثلا، هادي ال Notion database غتكون مثلا على هاد الشكل. par exemple غيكون عندنا هنا بزاف ال rows، عندنا بزاف ال items، يعني بزاف ال clients، كل واحد ال ID ديالو، نمره التليفون ديالو، السميه، statut ديالو، الايميل. حنا بغينا كل واحد نصيفطو ليه ايميل على حساب ال type ديال ال business ديالو. alors فاش غنجيو هنايا لل sortie ديال هاد الفلتر، عندنا 17 item. so شكون اللي غادي يسبق الاول؟ شكون غادي يسبق الثاني؟ so بلاص ما نعطيو هاد ال items كاملين اللي غادي يكونوا هنا كثاري، مثلا 17 واحد، غناخذوا غير هاد ال item الاول، غنتريتيو، غنشوفوا statut ديالو، غنشوفوا النوع ديال ال business اللي كاين فيه هوايا، ونشوفوا اين ايميل اللي غادي نصيفطو ليه spécifique، وعاد ندوزو اللي من موراه نساليو معاه، ندوزو اللي موراه نساليو معاه، وحنا غاديين حتى نكملو كلشي. alors هنا ما غاديش يقدر يطرى لا erreur لا حتى شي حاجه. so نرجعو هنايا، الا شفنا هنايا في ال output عندنا item واحد، وفي ال setting ديال split out داير لي هنايا ديال Notion ID، statut، الايميل وال business type. مورا هاد split out غنخدم واحد الحاجة اللي هي ال loop. هاد ال loop شنو غادي تصلح لينا حتى هي؟ so قلنا غادي هاد split out غتخلينا تعطينا l'option ولا الامكانية اننا نتريتيو كل client بوحديتو. غتجي ال data ديال ال client الاول، غادي يدخلنا لهاد ال loop هذا. so هاد ال loop غادي تكملنا الخدمة اللي بغينا نديرو قبيله. غادي تجي مثلا كيف قلنا غناخدو ال client الاول بوحديتو، نتريتيو بوحديتو، غادي نصيفطو لي ايميل على حساب ال business ديالو. حنا عندنا بزاف les emails spécifiques، كل business داير لي ايميل ديالو spécifique اللي غتصيفط ليه. نصيفطو لي ايميل، نتاكدوا بلي هذاك الايميل راه vraiment تصيفط، عاد ندوزو ل next client. sinon يقدر مثلا يكون عندك database فيها اكثر من 100 ولا اكثر من 1000 ايميل وبزاف منهم ما يتصيفطوش. alors حتى تصيفط الايميل لل client الاول، عاد غادي نمشيو ل Notion database، غنديرو ليه update. غادي نابديتيو هذاك le statut من not started مثلا in progress، par exemple بالله راه رسلنا ليه، درنا معاه ال contact الاول، خاصنا غنديرو مثلا follow up. عاد غادي ندوزو لل client الثاني، هنايا نتريتيو حتى هو بوحديتو، يمشي حتى هو نفس القضيه، نصيفطو ليه ايميل على حساب business type ديالو، نتاكدوا بلي الايميل ديالو راه تصيفط، نمشيو تا هو لل Notion database ديالو، الى الايميل تصيفط غنمشيو للبلاصه فين كاين تا هو في ال database، وقلنا راه باش غادي نعرفوا هذيك ال Notion ID اللي خدمنا بها. حتى هو نفس القضيه، غنديرو update لل statut ديالو من not started مثلا in progress، عاد ندوز عاوتاني client الثالث، نفس القضيه، client الرابع، حتى نكملوا كاع هذوك ال rows اللي عندنا اللي not started واللي عندهم الايميل ولا نمره التليفون، كملوهم، صافي، هنا غادي تسالي ال loop. so هنا نراجعوا ال workflow ديالنا. عندنا كيف قلنا split out، ادخل ال loop، غناخدو ال client الاول، هنا غادي نخدمو switch حتى هي من ال logic nodes. so في ال rules ديالها شنو داير هنا؟ انا نفرق هذيك ال switch بال type ديال ال business. كل business، كل نوع ديال ال business ديال ال clients، كل واحد مدير ليه واحد الايميل spécifique اللي غادي نصيفطو ليه. مثلا شي واحد اللي كيبيع الورد par exemple، ماشي نفس الايميل اللي غتصيفط لشي واحد par exemple. كيدير مثلا ال bijouterie ولا كيدير ال events ولا محامي par exemple ولا اي نوع ال business. so كل واحد مدير ليه واحد ال email spécifique. alors هنايا في ال rules داير par exemple هنا flowers وداير is equal to، هنا شنو مختار هنايا؟ JSON business type. هادي منين خديتها؟ غنجي هنايا ال loop ونهزها من هنا، sinon نقدر نهزها حتى من ال Notion directement. وهنا باش كيعرف هذاك ال business type، puisque حنا déjà عارفين ال Notion ID اللي خدامين فيه، يعني عارفين شكون ال client بالضبط اللي حنا كندويو عليه، so غادي يعرف هذاك ال business type اللي عنده. بحال هنايا هادي كنت غير زدتها قبيله في Notion، درت ليه هنا not started، هذا ايميل ديالي، وهنا business type درت ليه event. so ال switch ولا ال rules ديال ال switch، كيف قلت انا مقسمهم بال type ديال ال business. تقدر يكون عندك انت ولا انت شي حاجة اخرى باش انك غادي تفرقهم، par exemple الاعمار ولا اي حاجة اخرى على حسب ال database ديالك شنو فيها. so هنا في ال switch الا شفنا هنايا الفوق، هنا كاين ال flowers. so هادي الفوقانيه هنا غادي تمشي، الا مشيت هنايا، الا تبعناه هنايا، هادي اللي كاينه الفوق اللي هي ديال ال flowers، فين غاديه؟ غادية عند الايميل اللي خاص بال flower. دخلنا ليه هنايا، هنا داير واحد الايميل ب l'HTML. هنا ديرو spécifique، sinon تقدر دير مثلا OpenAI هو اللي يكتبوا لك ولا شي حاجه. هنايا اين ايميل اللي غادي يصيفط ليه، bien sûr خصنا نختارو داك ال email. alors غنهزو من هنايا نحطوه هنا من ال switch، انا déjà دايرو هنا. operation bien sûr send. هنا بالنسبه لي انا في ال attachment باغي نزيد واحد نصيفط واحد التصويره مع ال email. so منين غادي ناخذ ديك التصويره؟ هزيتها من Google Drive، donc كنحتاج حتى ال node ديال Google Drive حتى هو. وهنايا ديما هاد append n8n attribution كنحيدوها، كنديزاكتيفيوها، راه دوينا عليها في فيديو قبل. كنديزاكتيفيوها باش ملي كيتصيفط الايميل لتحت ما كتكونش مكتوبة باللي راه هاد الايميل مصيفط من n8n، وباش ما يمشيش لل spam. so ال node ديال Google Drive ها هو هنايا، هو اللي غيهز منه هذيك ال fichier اللي انا باغي نصيفط، هو هنايا ودرتو هنايا. واحد القضية بالنسبة لل node ديال Google Drive، ملي تقدر ملي ديرو هنايا، ملي غدير مثلا Google Drive، يعني ما غديرش هاد اللقطة هادي. مثلا غتبغي تجر مثلا node، تجر ال file من هنايا لعند ال node ومن هنا دوزو directement، تقدر تلقى ان ال fichier مثلا ديال Google Drive يا اما كيعطيك error يا اما ما كيدوز. so انا ديما كندير هادي، كندوز من هنايا وكندوزو حتى هنا. وهنا من مورا كيف قلنا غيكون عندنا if باش نعرفوا واش الايميل تصيفط ولا لا. so كندير واحد ال condition ديال if is equal to، واش هذاك ال label ديال الايميل واش sent، تهز مثلا من هنا باش نعرفوها واش داك الايميل تصيفط ولا ما تصيفط. الا تصيفط، من مورا شنو غنديرو؟ قلنا الا تصيفط غنمشيو ل Notion database وغنديرو لها update لل statut من not started كيف كان عندنا هنايا. كيف هنايا غادي نمشيو statut ما غيبقاش not started، يولي مثلا in progress. so نجيو هنا، هنايا ها هي كتبان هنايا node اللي هي Notion، وهنايا update اللي جينا ليه هنايا القاو by ID باش يعرف exactement هذاك ال client ولا هذاك ال row اللي كندوي عليه بالضبط. هنايا ما كطلع لك بحال هكا، غير دير ليه refresh. وفاش غادي يسالي من هذاك ال client الاول غادي يدوز لل client الثاني. بحال هنايا داك ال row اللي كنزيد انايا او je pense صيفط ليه email. so ملي غادي يسالي هنايا غادي يدوز next client، نفس القضيه، غيشوف اين business type عنده، غيشوف اين ايميل غادي يصيفط ليه، يتاكد بلي هذاك الايميل صيفط، يابديتي ليه هذاك ال row ديالو في Notion، ويبقى غادي في ال loop، يبقى كيدور حتى كيسالي كاع ال items ولا كاع دوك ال clients اللي كاينين. صافي، هنا من موراه ملي كيسالي كدير ليه هاد no operation. Do nothing، do nothing، زعما ما غادي يعاود يدير حتى شي حاجة ملي غادي يسالي ديك ال loop. ما بغينا يدير حنا حتى شي حاجه. donc sinon كان عندك ملي غادي يسالي هاد ال loop بغيتي يصيفط لك شي ايميل ولا شي notification، تقدر ديرها par exemple هنا. ونفس القضية دايرة حتى ال phone. هنايا هاد الفلتر الفوقاني كندير الايميل، هنا الفلتر التحتاني كندير ال phone. نفس القضية حتى هو غنديرو split out باش ياخد كل row يتريتي بوحديتو. هنايا قاسمهم جوج، درت فلتر اخر. علاش؟ حقاش هنايا في Notion عندي في ال database عندي phone 1 وال phone 2. كيف قلت قبيلة كاين clients اللي كيكون عندهم جوج les واتساب ولا جوج les phones، so كل وحده غنديرو ليها مثلا حتى هي ال loop ديالها. هنايا استعملت هاد كود، هنا راه كندير Twilio، حيدتو. هنا كيمشي غير لواحد Google Sheet باش كندخلو لواحد ال workflow اخر. هنايا في الفلتر داير ان هذاك ال phone is not empty، يعني كاين عنده هذاك ال phone، ما كاينش واحد اللي كيكون عنده مثلا غير تليفون واحد، so يكون عنده هذاك ال phone وما يكونش equal invalid number. هنا باش كنتاكد بلي هذاك ال phone غادي يكون au moins صحيح بحال هذا الشكل هذا، ولا ندخلوه ثاني لواحد ال loop غادي ياخذ هذاك ال client الاول. هنا داير واحد الكود، هذا الكود لاش دايرو؟ حقاش كاين اللي كيكون مثلا كاتب بعض المرات في ال Notion database هذاك التليفون تقدر تنسى ما تكتبش، مثلا في بلاصة ما تكتب 06 ولا 05 ولا وال phone عادي، تقدر دير مثلا tiret six وسط النمرة التليفون، تقدر تكون كاتبو مثلا 212 6 والتليفون، تقدر تكون كاتبو plus. so هاد الكود اشنو بغينا يدير لينا حنايا؟ ان ال output ديما غادي يكتب ال phone على واحد غادي normaliser كيف ما كان مكتوب ال phone في l'entrée ولا في ال input. في ال output بغينا هذاك ال phone يكون مكتوب بواحد الطريقة اللي simple، ما تخلقش لنا مشاكل من بعد ولا درنا شي erreur. so هذه هي الخدمة ديال هذا الكود. هنايا موراها كيهز هذاك ال phone كيدخلو في واحد Google Sheet، او هنا كيدخلو في واحد Google Sheet مع les infos الاخرين باش كندخلو لواحد ال workflow اخر. ملي حيد Twilio تو هذا كندير به حوايج اخرين. هنا قدر يكون عندك اللي عندك هنايا مثلا يرسل لك ايميل ولا يرسل لك شي notification، مثلا دير شي bot في تيليجرام ولا اللي بغيتي دير. هنايا من مورا هذا الكود غادي يمشي لنا فاش ajouter هنايا في Google Sheet، ولا فاش تكون عندك انت هنا صافي صيفط لك notification، تقدر دير واحد if بحال اللي درنا هنايا بلي هذيك ال notification تصيفطات، بلا راه صافي صيفطنا message ولا اشنو درنا هنايا ولا داكشي اللي عندك. موراها تاني غادي نمشيو هنايا كيف درنا قبيلة غيمشي ال Notion. so هاد ال node ديال Notion غادي يدير لنا update autrefois لهاديك ال database. غادي نمشي لهداك ال row فين كاين داك ال client، غادي يعرفو bien sûr بال ID، غادي يمشي لل statut وغادي يبدلها ل done. هنا غتقدر تسول راسك كتقول مثلا وهنا راه غادي هنايا غادي يمشي يبدل هذيك غادي يبدلها ل done، وهنا حتى حنا غادي يبدلها ل done، يقدر يطرا مشكل. mais Notion يقدر في Google Sheet تخلق لك مشكل، mais هنا في Notion فاش كدير update اشنو ما كان statut يقدر يكون قبل كان done ويعاود يشونجي ويولي done، donc ما كاينش مشكل. sinon الا تخلق لك erreur ولا في le cas ديالك تقدر دير مثلا واحد if الا صافي تشونجا هذاك Notion déjà تشونجا فاش صيفطنا l'email تشونجا ل done، صافي ما ديرش هنا update. تقدر تزيد شي if هنايا ولا switch par exemple، mais بالنسبة لي انا هنا مخليها update. من موراها كيدير هاد wait. هنا هاد wait اشنو داير ليه؟ هنا داير ان يتسنى 10 secondes عاد يدوز لل item الاخر. هنا تقدر ديرها في Google Sheet. Google Sheet كيقدر تخلق لك problème. ال API واخا free، ملي كتوصل 160، على حسب اللي عارف انا، ملي كتوصل 160 مثلا item دقه واحدة كيقدر يبدا يبوغي لك Google Sheet. so الحل هو كدير مثلا كتقدر دير بحال ال timer ولا هنايا كيف درنا wait، so غادي تسنى واحد شوية عاد يدوز لل client الاخر. وحتى الا كنت داير Twilio مثلا باش غيصيفط message. باش ما يكونش مثلا ما يطراش لك مشكل مع Twilio ولا اي حاجه. so هاد wait كتحل بزاف المشاكل، تقدر تخدم بها و surtout في Google Sheet. so نديرو انه يتسنى واحد 10 secondes ولا غير 5 secondes، وملي كتخدم كتيستي ال workflow مرة وجوج كيبداو يبانوك les problèmes، وهذوك les problèmes تاني كتحاول تقلب عليهم على des solutions، كتزيد optimiser، تزيد optimiser ال workflow. so ماشي زعما هذه هي الطريقة النهائية اللي غادي تصوب بها ال workflow. يقدر شي واحد يفكر فكرة اخرى ويقاد ال workflow بطريقة اخرى. اهم حاجة انه يكون كيدير لي هذاك l'objectif اللي باغي، ويكون efficace، ويكون ما غاديش يخسرني بزاف ديال الفلوس. اما واش ال workflow كبير بزاف ولا صغير ولا فيه بزاف les nodes، ما كيهمش الصراحه. اهم حاجة يقدر لي هذاك الغرض اللي بغيت ويكون efficace. so هادشي اللي كاين، ونفس هاد ال boucle اللي كاين هنا هي اللي كتعاود هنا. alors هنا كنكونوا قضينا هذاك الشيء اللي حنا بغينا. وهنايا في هاد l'exemple هذا كنت تقول زدت في Notion واحد ال row كنت دايرو not started. so هو هنايا ما بقاش في not started، وفاش كنجي نقلب هنايا الايميل كنلقاه بلا رسل واحد الايميل ورسل معاه حتى هذيك ال fichier ولا ديك ال picture اللي حاطه انا في Google Drive. غادي نرجع نقلب هنايا في done، نحيد not started، business type كنديرو events. so فاش غنجي نقلب هنايا، ها هو هذا ال row اللي كنزيد قبيلة كان not started، وهنايا صيفط دارو done. وفي الايميل فاش كنجي هنايا، او هنايا صيفط ايميل لهداك الايميل اللي عطيتو انا. so هاد ال workflow هذا تقدر تخدم به بزاف د الحوايج. تقدر مثلا يكون عندك AI agent وتزيد ليه هاد ال workflow هذا. so بالنسبة لشي واحد اللي beginner يقدر يبقى يصوب بزاف les workflows اللي basiques، soit بال AI agent soit بلا AI agent. كتقاد بزاف les workflows اللي basiques، كتعلم فيهم ال basics ديال n8n ولا ديال AI automation en général، و même temps كتبقى محافظ عليهم هذوك les workflows، كتبقى محافظ عليهم في n8n ديالك ولا تيليشارجيهم ك JSON file من هنايا، كتبقى محافظ عليهم. من بعد فاش كتبغي دير شي AI agent واحتاجيتي هذاك ال workflow كتلقاه déjà واجد، déjà حليتي ليه ال errors اللي كاينين فيه، déjà ها هو مسيطابي، غتزيدو directement تخدم به، ما غتحتاج تعاود تسيطابي ال workflows من جديد. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، نتمنى يكون تزاد بالنسبة للناس اللي ما عارفينش كاع الانواع ديال les nodes اللي كاينين في n8n، ولا نتمنى تكون استفدتوا شي حاجه. بالنسبة لل next time غنحاولوا نقادوا واحد ال AI agent بان ليا بزاف الناس كيحتاجوا ولا كيصيفطوا لي les messages على ودو، هو بحال ال chatbot ولا شي AI agent اللي كيبقى يجاوب لك على les messages، سواء في واتساب، سواء في انستغرام، سواء مثلا شي dentiste ولا شي restaurant ولا شي اللي كيبيعوا par exemple des produits وكيجيو عندهم ال clients كيصيفطوا لهم des messages كيبغيو يجاوبوهم. so نحاولوا نقادوا واحد ال AI agent ونقادو step by step، نشوفوا نتعلموا فيه تا هو ال prompt engineering كيفاش نقدروا نقادوها étape par étape. وهاكم بقاو غاديين كنقادو des workflows اللي complexes شوية بشويه. وهادشي اللي كاين، وشكرا اللي خدم الوقت ديالو وتفرج في la vidéo كامله.